وان شاء الله نتمناو الجيش تمشي لابعد نقطة في هذه المسابقة ديال الشامبيونز ليغ، رغم الظروف اللي عاناو منها. الماتش اللي ديال l'aller استعدوا في القاهرة وما دخلوش الجوبه مع الوقت، ولكن ان شاء الله نطلبوا الله يكون الخير، وان شاء الله تكون المباراة في صالح الجيش الملكي، شي نتيجة اللي تكون مريحه، وهذا ما كان. ان شاء الله ديما عسكر. عندنا ماشي شي فريق لا نقولوا في المستوى ديال الفرق الكبار، من خصهم يحتاطوا، وان شاء الله تنتمنى تنتوقع بان يقدروا ينتصروا 1-0 ان شاء الله. اي بالنسبة للمقابله، كنتوقعوا ان الجيش ان شاء الله غادي تربح ب1-2 ولا 3. الماتش اللي فات ديال l'aller كان قاصح بحكم الظروف اللي عانوها اللعابه والاستعداد للمباراة اللي كان في القاهره. ال retour ان شاء الله راه غادي كنتوقعوا نتيجة كبيرة ابتداء من الفرق ديال 2 ولا 3، وديما عسكر.